يا صباح الحلويات والجمال، شايفين الجاتوه وجماله، شايفين حلاوته يا ولاد. طعم طعامه ما اقولكوش بقى. عملت عيد ميلاد 10/10 بتمن تورتاية واحدة بس كنت هجيبها لابني من بره. النهاردة عيد ميلاد الصغنن اخر العنقود، اللي لازم طبعا نعمله كل سنة، اللي ما ينفعش اعدي سنة من غير ما اعملها له. كل سنة وهو طيب. اتمنى منكم دعوة حلوة لابني بعيد ميلاده، وربنا يديله الصحة وطولة العمر هو وولادكم وولاد المسلمين اجمعين يا رب، ويبارك لكم في ولادكم وبارك لنا فيهم ويحفظهم من ولاد. لو عودتي ولادك انك كل سنة تفرحيهم في عيد ميلادهم بحاجة حلوة، ما ينفعش اجي اتحجج السنة دي بالظروف وما اعملش. نزلت المحلات اشوف اسعار التورت والجاتوهات، لقيت الدنيا مولعة. قلت له على ايه؟ ولا زعل نفسك ابدا يا حبيبي، هعمل لك احلى عيد ميلاد بتمن تورتاية واحدة بس. وتعالوا معايا شوفوا انا عملت ايه، وتعلموا من الاخطاء اللي انا عملتها، وهقول لكم انا تعملوا ايه وما تعملوش ايه، وايه اللي عملته صح وايه اللي عملته غلط. اول حاجه كيس البونبونو ده اهم حاجه هقولك اشتريها. كيس السحري ابو 8 جنيه، البونو البونو بلس، اشتريه وهتعملي بيه عيد ميلاد كامل بتمن تورتايه واحده بس. هتكلفي عيد ميلاد كبير وهتعزمي كل حبايبك وكل اللي نفسك تعزميه من غير ما تكوني مكسوفه. الغلطة اللي انا عملتها ان انا اشتريت سبونج جاهز. يا ريت ما تشتروهوش، هتعرفوا دلوقتي في الفيديو ليه. اول حاجة تصلوا على الرسول، وتبدأوا كده تحطوا اللايك الجميل على الفيديو، وتشتركوا في القناة لو مش مشتركين معايا، وشوفوا كده الفيديو النهاردة هنعمل عيد الميلاد ازاي بتمن تورتاية واحدة بس. تابعوا معايا للاخر بس الفيديو، وما تنسونيش من تعليقاتكم الحلوه. وتعالوا نشوف انا عملت ايه. جبت 5 بيضات، نص كوبايه ميه، معلقه صغيره من محسن الجل، نص كيلو الاسبونج الجاهز. وما تشتريهوش يا ست الكل، وشوفي اخر الفيديو هقولك ما تشتريهوش ليه. هجيبلك بديله احسن وارخص واوفر بكتير، ووفر ال40 جنيه. نزلت بالحاجات دي كلها في بولة كده، وبدأت بالمضرب وضربتهم لمدة 7 دقايق. طلع معايا القوام اللي انتوا شايفينه ده، شبه الكريم شانتيه، تحفة. هنعمله اتحف منه، بس استنوا معايا بس الاخر وشوفوا احنا هنعمل ايه. ده طريقة عمل السبونج الجاهز، واكيد كلكم طبعا واللي متابعني من زمان شافني عملته قبل كده معاكم على القناة اكتر من مرة، وعارفين طريقته سهلة وبسيطة. الفرن بتاعي متسخن دلوقتي على درجة حرارة 180. هجيب بس صينية واغلفها كده بورق زبدة او حتى ورق كراسات، يعني عادي مفيش اي مشكلة. الكراسة نظيفة او كراسة رسم نظيفة، وجيبي الورقة بتاعتها وغلفي بيها بس الصينية من تحت عشان نعرف نخرج الكيكة منها بسهولة وما تتكسرش معانا. بعد ما ضربت الخليط كده وبقى معايا شبه الكريم شانتيه، هنزل بيه كده بقى على الورق الزبدة، وهفرده فردة كويسة، وهساوي الوش، وهظبطه كده وهدخله الفرن. الصينية دي هي الصينية الوسط في طقم الألومنيوم اللي هو بيبقى مستطيل ده. مقاسها كده تمام جدا. بدخلها بقى الفرن، وتعالوا نشوف هعمل ايه. انا قلت لو هجيب بسبونج بقى فانيليا الدنيا كده هتفك معايا، ده نص كيلو بقى ب40 جنيه. الله يرحم ايام ما كنا بنجيب الكيلو ب20 جنيه وبأقل كمان والله. تعالوا بقى نعمل سبونج في البيت علشان نلم العملية شوية، فعلا اكسب التحدي واوفر تمن التورت والجاتوهات اللي جاية من بره. نزلت انا هنا بقى ب5 بيضات برضو، معلقة صغيرة من الفانيليا، معلقة صغيرة من الخل، معلقة كبيرة 25 جرام من المحسن البونو بونو، وهو سر النهاردة. جيبي كيس بس محسن ب8 جنيه، وتعالي اعملي عيد ميلاد لولادك، واعملي تورت وجاتوهات، واعملي كل اللي نفسك فيه. الكيس الواحد هيكفيكي بجد. نزلت بالمحسن مع 3/4 كوباية من السكر، مع معلقة، مع 5 بيضات، مع نص كوباية مية ساقعة من الحنفية عادي جدا. وضربتهم ضربة كده خفيفة مع بعض. هتقولي انت حاطة الفانيليا مكان الشوكولاتة، اساسا كانت شامة ريحة الشوكولاتة، يعني لونها فاتح جدا ومش هتفرق. بس انت لو هتعملي عندك في البيت ابدأي بالفانيليا الاول، وبعد كده ابدأي بالشوكولاتة، وما تشتريش سبونج من بره. اعملي وصفة السبونج دي على ضمانتي، هتطلع معاكي احلى واطعم والذ واوفر مليار مرة عن اللي بتجيبيها من بره. حطي كوبايه ونص كده من الدقيق، معلقه من النشا، معلقه صغيره من البيكنج باودر، ونخليهم كده في مصفى ناعمه، وانزلي بيهم على الخليط بتاعنا. المقادير كلها هكتبها لك في صندوق الوصف يا ست الكل، وما تتعبيش نفسك وما تكلفيش نفسك خالص ان انت تشتري سبونج من بره. برضو هنضربه بنفس الطريقه كده 5 دقايق 7 دقايق لحد ما نوصل للقوام الكريمي اللي احنا شفناه مع السبونج الجاهز. واراهنك ان انتي هتعجبي بيه وشكله وقوامه وطعمه
أحلى من الإسبونج الجاهز. شايفين شكله؟ حتى مكان الإسبونج الشوكولاتة ما أثّرش فيه. طب لو أنتِ عايزة تعملي بقى شوكولاتة مش عايزة تعملي فانيليا، هتشيلي معلقة واحدة من الدقيق وهتحطي مكانها كاكاو، وهتشتغلي عادي جدًا وهتطلّعي أحلى تورت وأحلى جاتوهات، ولا إنِّك تشتري الإسبونج الجاهز ده وتكلّفي نفسِك فوق طاقتِك. جِبت كده القارب بتاعي أو الصاج بتاعي، جِبت كده الصاج بتاعي ده مقاس 40 في 60، وحطيت كده فيه ورق كراسات بتاع كراسات الرسم بتاعة الولاد، طبعًا يعتبر الترم خلص وكراسات الرسم فاضية ونضيفة وزي الفل. حطيت ورقتين كده من كراسة الرسم ونزلت عليهم بالخليط اللي إحنا عاملينه، أبيض وشفاف وزي الفل وريحته وطعمه كله عسل، عسل، عسل عليه. بجد، بجد ندمت إن أنا اشتريت الإسبونج الجاهز من برّه وخسرت ال40 جنيه. ده بدقيق عادي جدًا، دقيق عادي بتاع المخبوزات. طلّعت الكيكاية كده كانت جهزت معايا، قعدت بالضبط 35 دقيقة في الفرن واختبرتها وطالعة زي الفل. كيس تلاجة نضيف وبسرعة غطّي الوش وفوطة نضيفة وحطيها عليها علشان تطلّع القشرة بتاعتها معاكِ بسهولة وتبقى طرية وزي الفل. ده برضه الصاج بتاعي طلع أهو الفانيليا، بسم الله ما شاء الله، الله أكبر على الجمال وعلى الحلاوة. مستوي وزي الفل ولونه وريحته تجنن. نفس الفكرة كيس تلاجة نضيف حطيه على الوش بسرعة وهي لسه سخنة وغطي علشان القشرة تطلع معاكي وتطلع معاكي الاسبونج طري وزي الفل. خلصت كده، خلصت الكيكات بتاعتي. بعد ما باخلّص الكيكات بتاعتي بابدأ بقى أجهّز في الكريمة، عشان ما اطوّلش عليكم الفيديو. أنا عاملة الكريمة معاكم قبل كده على القناة بكل تكاتها وأسرارها، إزاي تطلع زي كريمة الحلواني بالضبط، بربع كيلو من الكريم شانتيه، إزاي تملي حلة كبيرة بالشكل ده بالقوام الجميل ده. شايفين قلبوها على وشها مش هتقع، طعم وشكل وقوام ما فيش أحلى من كده. عاملاها لكم وهاسيب لكم الرابط برضه الفيديو بتاعها في صندوق الوصف عشان تقدروا تدخلوا عليه وتقدروا تعملوا الكريمة. تاني يوم بقى باكشف بقى كده على الإسبونج بتاعي وباشوف شكله، بالاقيه بسم الله ما شاء الله زي الفل. مجرد ما باكشف الكيس كده من على الوش بالاقي القشرة والقشرة، والناس اللي شغالة في الإسبونج هتعرف يعني إيه قشرة الإسبونج. لو نوع إسبونج وحش بيطلع نصه في القشرة. بسم الله ما شاء الله على الإسبونج بتاعنا، والبيتي أحلى كمان من اللي جاي من برّه. ما فيش قشرة خالص تُذكر، حاجة بسيطة خالص، خالص، خالص طلعت كمان في وش الكيس، وطالع معايا الاسبونج جميل ونضيف ورايق وزي الفل. تحفة بجد بجد تحفة. الاسبونج البيتي يا جماعة بالطريقة دي يجنن يجنن بجد. أنا في حياتي ما عدت هاشتري اسبونج تاني من برّه إن شاء الله. باحط بقى كيس نضيف تاني على الوش، وعندي نتيجة قديمة كده باغلفها وباخليها بس لشغل الحلويات، باقلبها بانزل عليها كده بالصاج، بتساعدني جدًا في الشغل، بتبقى معايا حلوة جدًا. نزلت بالصاج بتاعي، شايفين بقى من تحت ومن فوق لونه تحفة يا جماعة، طالع معايا فوق الممتاز. باشوف كده بالمسطرة وباقسم بالنُص بالضبط، باقسم الصاج على رقين. الجاتوه دلوقتي في المحلات ما شاء الله بقى رقتين 2 بس. الجاتوه أبو 3 رقات بتاع زمان ده أيام الجنيه الجبس ما عادش موجود، دلوقتي رقتين يعني كفاية عليكم أوي. إن شاء الله السنة الجاية هتلاقوا الجاتوه طبقة واحدة بس يعني. الكريمة بتاعتي بعد ما باتت كمان في التلاجة وشدِّت، شايفين قوامها تحفة. بجد، بجد ما شاء الله على شوية الشغل بتوع النهارده. زي ما بنقول كده بالبلدي قرفتهم خفيفة وطالعين زي الفل. ربنا يجعلها سنة سعيدة عليك يا ابني أنت وولاد المسلمين، اللهم آمين يا رب العالمين. باخد كده جزء من الكريمة بتاعتي باحطه في كيس باقصه كده. مش لازم كيس حلواني على فكرة، لو عندِك كيس تلاجة نضيف حطي فيه واشتغلي، عشان بس تقدري توزعي الكريمة بالتساوي، ما يبقاش في جنب عالي وجنب إيه واطي، أو الكريمة بتاعتِك ما تبقاش متساوية. باحط خطوط كده من الكريمة، وبتجيبي بقى أي نوع فاكهة من عندِك عشان تطعّمي الجاتوه بتاعِك. دي قطع مانجا كده أنا قطعتها وجمدتها عشان ما تنزّلش مَيّتها في الجاتوه بتاعي وتبوظه. باحطها كده قطع صغيرة ومجمدة كده، وباحطها على وش الكريمة بتاعتي، واحط عليها طبقة خفيفة كده وادمجها علشان خاطر تمسك معايا في طبقة الجاتوه التانية أو طبقة السبونج اللي هتتحط على الوش. حاجة خفيفة خالص كده، بس بتنقل الجاتوه بتاعِك لحتة تانية، وشكل حتة الجاتوه كده قطعة الجاتوه كده وفيها الفاكهة من جوه مع طعمها حلو أوي بجد خيال. باقوم قالبة بسرعة كده بالكيس، باستعين بكيس وأقوم قالبة النُص التاني، حتّة فرفتت منِّك ردّيها بإيدِك. شغل الجاتوهات والشغل الحلويات الغربية ده
ما فيش أسهل منه صدقوني، يعني أنا باحس إن الشرقي أصعب، والغلط فيه أو المشكلة فيه صعب إن هي تتعالج، لكن في الحلويات الغربية كله بيتعالج، يعني صدقوني كله بيتعالج. رديت كده النصين على بعض، لو في أي فرق في المقاسات بتعالجيه كده بالترانش كده تساوي كده، وتشوفي وتضبطي كده النصين على بعض وتضبطي الدنيا وشيلي الحروف بتاعتِك. بس أنا أنصحِك بقى إيه، ما تشيليش الحروف دي إلا لمّا نخلّص خالص، يعني أنا شِلتها دلوقتي وشِلتها بعدين، هو ما فيش حاجة بتترمي. دُولة بيتحطّوا كده على جنب وبتعملي منهم بوبس كده للولاد، أو تحطّيهم في أكياسات وتحطّي عليهم شوية كريمة بتبقى تحفة برضه، ما فيش حاجة بتترمي. ولكن إيه، أجّلي الخطوة دي شوية، تمام. اضغطي بقى كده أهم حاجة الكبسة بتاعة الجاتوه بتاعِك علشان ما يفُكِّش منِّك وتبقى على الطبقات حلوة. ردّي الكيس بتاعِك، الكيس ده سر نجاح الجاتوه بتاعِك. بيطلع معاكِ نضيف وزي الفل، باقوم رادة الكيس كده عليه تاني وأضغط ضغطة حلوة. أهم حاجة الكبسة الصح بتاعة الجاتوه، اكبسي كبسة حلوة كده وما تخافيش. ممكن تحطي عليه تُقل مثلًا لمدة 10 دقايق والّا حاجة، صينية كده وفيها تُقل على الطبقتين، بحيث إن هُم إيه، يتكبسوا كويس معاكِ ويطلع معاكِ خرطة الجاتوه حلوة ما تفُكِّش منِّك ولا تميل ولا أي حاجة. كده ماشيين مع بعض بمنتهى السهولة والوضوح. آسفة إن أنا باتكلم كتير، بس أنا عايزة أخلّص الفيديو بسرعة عشان ما أطوّلش عليكم. جبت طبقة من الكريمة وبدأت أجلس بالشكل اللي انتم شايفينه ده بالكيس، وسهل عليا كده، وبالاسباتيولا وابل مية سخنة وأبدأ أفرد وأظبط وش الجاتو بتاعي. قطعة الجاتو بتاعتي بسم الله ما شاء الله ارتفاعها 6 سنتي، بالرغم ان هي طبقتين اتنين بس، طالعة تحفة. ممكن بقى بالمشط ده او بمشط نضيف عندك تقدري تستخدميه وتعملي الشكل ده على الوش كده كديزاين، مش عايزة تعمليه براحتك خالص، يعني هو شكل ديكوري بس مش اكتر يعني. باعمل خطوط كده بالمشط ده، وبادخّل بقى الجاتوه بتاعي الفريزر برضه يبرد معايا كويس. التورتاية بتاعتي برضه قلبتها، وباجي كده على العالي بارفع عشان أشتغل عليها كويس. برضه قلبتها على كيس كده بلاستيك، وبرضه أشيل الورق اللي من تحت ده أهو، والله ده ورق كراسات يا جماعة زي ما قُلت لكم. طالعة برضه جميلة وزي الفل وتحفة وتمام التمام. هابدأ بقى أقسّمها. لو أنتِ حتى مش محترفة بالمسطرة، هتيجي كده من الجنب ده هتقولي مثلًا أنا عايزة الطبقة 2 سنتي، هتاخدي 2 سنتي من هنا و2 سنتي من هنا وتمشي بينهم في النُص، تمام. وبرضه فوق نفس الحكاية، 2 سنتي برضه من هنا ومن هنا، وتحطي إيدِك وتحسي بالسكينة كده. طبعًا ده لو مش هتقدري تعملي الحركة دي لو أنتِ أول مرّة ممكن تبوظ منِّك. في اللي هو المنشار ده بيبقى حلو أوي، برضه باستعانة بالنتيجة بتاعتي بادخّلها وباشيل بيها الطبقة وتطلع معايا مضبوطة تمام، وبرضه الطبقات طالعة معايا حلوة وزي الفل. برضه باشتغل بقى على الطبقة بتاعتي اللي تحت زي ما أنتم شايفين كده. باجيب بقى البورد اللي أنا هاحط عليه الكيكة، باحط أول طبقة من الكيكة واسقيتها، ويا ريتني ما سقيتها بصراحة، كانت مش مستاهلة إن أنا أسقيها أي حاجة خالص، لإن هي كانت ناعمة جدًا وكان السبونج هش أوي، أوي، مش محتاج إن هو يتسقي. إحنا بنسقي السبونج لمّا يكون ناشف أو هيكون هيبات أيام كتير في التلاجة، لكن بما إن إحنا هنعمله وناكله يعني في نفس اليوم أو تاني يوم، فمش محتاج إن أنتِ تسقيه. إحنا بنسقي إيه، بنسقي مَيّة بسُكّر، يعني معلقتين سُكّر على نُص كوباية مَيّة يغلوا على النار غلوة ويبردوا وبعدين نسقي بيهم، ده لو أنتِ عايزة تسقي. مش عايزة تسقي، لو الوصفة بتاعتنا كده أو لو هتاكلي الكيكة في نفس اليوم ما تسقيش، نصيحة يعني. حطيت طبقة من الكريمة، طبقة من الجناش، طبقة من الكريمة، طبقة من الجناش، وطبعًا كيك، وكلّكم عارفين الخطوات ديّة وكلّنا بنمشي عليها وحافظينها كويس أوي. وباسقي كده ونصيحة ما تسقوش. أنا كنت حاطة كمان مزوّدة معلقة من النسكافيه وسقيت بيها. وبعد كده بابدأ بقى أجيب الكريمة بتاعتي وأحط على الوش كده وأجلِّس التورتاية بتاعتي. ما شاء الله طالعة زي الفل وحجمها حلو جدًا، وكان طعمها في منتهى الجمال بجد يعني. بالspatula كده رايحة جاية كده وتجلِّسي حتى الواحد إيده نِسَت، يعني أنتم عارفين الواحد برغم إنه كان شغّال زمان تُرَط وجاتوهات، بس عشان ما عملتش من زمان، يعني أنا تقريبًا من السنة للسنة عُدت باعمل. آآ باجلِّس كده التورتاية بتاعتي على قد ما باقدر وبادخّلها الفريزر تتجمد. هنا الجاتوه بتاعي كان اتجمد كويس في الفريزر، طلّعته بقى سويته، عشان كده باقول لكم أجّلوا حركة تسوية الأطراف ديّة للآخر خالص بقى لمّا تيجوا تفنّشوا الجاتوه. هيطلع معاكِ برضه. باجيب كده البورد اللي أنا هاحط عليه بتاع الجاتوه ده أصلًا بتاع جاتوه جاهز. باحط على قدّه كده وباخد المقاس. قطع الجاتوه الأيام دي بقت ما شاء الله أرفع ما يكون، يعني عودها فرنساوي جدًا يعني. لإن أنا عاملة القطعة كده ما شاء الله قد اللي من برّه مرّة ونُص. طولها 12 سنتي في عرض حوالي 4 سنتي، حلوة جدًا.
البلوك الواحد ده طلّع لي تقريبًا دستة جاتوه بسم الله ما شاء الله. الترانش يتحط في مَيّة سخنة وتيجي تقطعي من فوق لتحت بتنزلي مرّة واحدة. الأخيرة دي عملتها للأطفال كده وقسّمتها كده على 3 وبقى عندي ما شاء الله تقريبًا كده دستة جاتوه. الدستة دي بتجيبيها من برّه ب200 جنيه. زيّنتِ كده روزيتات من الكريمة، قمع كده وتحطي روزيتات من الكريمة وتحطي. جبت هنا ولادي ما بيحبوش الكريز، جبت اللي هو التوت اللي هو الصناعي ده. تمام. قطعته كده انصاص وقسمته اسود في احمر كده، بيدي منظر حلو مع الكريمة البيضة. قطع المانجا طبعا تحفة. كيس بعد كده جبت الكيس اللي هو الكراميل ده ب3 جنيه. قلت يدي منظر كده، بس بصراحة القوام بتاعه طلع مش اللي هو يعني مش متماسك قوي. شكله حلو على الجاتوه اهو، بس لما قعد شوية لقيته بدأ ايه يفك كده. حط كده شوية من الكراميل هيدوا معايا لون حلو. اتفاجئت ان هو بيسيح، يعني انا اول مرة بصراحة استخدمه. اتفاجئت ان هو كده بيسيح، بس يلا خير، حصل خير الحمد لله. تمام. بس شكل الجاتوه كان شكله حلو جدا، وريحة المانجا فيه مع طعمها كان بجد حلو جدا، يعني بجد يعني كانت تحفة. وقطعة الجاتوه عندي وشكلها وقوامها كانت فوق فوق الممتازة. بعبي بقى الجاتوه ده ده طبعا قبل ليلة عيد الميلاد، فعشان هعينه في التلاجة بدأت احطه كده في علب او في علبة كانت عندي عشان اعينه في التلاجة واحتفظ بيه يبقى ريحته حلوة ما ياخدش من ريحة التلاجة. شايفين قطعة الجاتوه تحفة، والمانجا فيها والقطع وارتفاع القطع وشكلها كانت حلوة جدا والله العظيم، كانت في منتهى الجمال. للأسف بقى الجناش وانا بصبه الكاميرا كانت فاصلة، وانا مفكرة ان انا الكاميرا معايا شغالة. فكرت ان الكاميرا شغالة معايا وانا بصب الجناش. هنزله لكم ان شاء الله بعد على طول بعد ما انزل الفيديو ده. هنزل لكم الفيديو بتاع الجناش بعد ما بصب الجناش كده واسيبه على الكيكة. طبعا الكيكة بتاعتي بتكون متلجة متبردة كويس جدا، والجناش بتاعي بيكون بدرجة حرارة المطبخ. بصب الجناش على الكيكة. بجيب شوية كده من المكسرات بقى، سوداني، بندق، اللي ربنا يعني يقدرك عليه. بتكون متحمصة طبعا وحلوة. او تقدري تحطي كمان جوز هند، وتقفلي بس الجناب كده بتاعة الكيكة. طبعا التزيين ده بناء على رغبة العميل. هو طلب ان انا اعمل له الشكل ده، اكتب له اسمه واحط له ايه المارشميلو اللي هو بيحبه. وحطيت انا حبيت برضو اكسر اللون بالتوت اللي هو الصناعي اللي انا كنت جايباه الاحمر مع الاسود كده تحفة. كان عايز كراميل على التورتايه. طبعا ايه بلبي له رغباته. حطي لي مارشميلو يا ماما، حطيت. المهم ان انت تعملي حاجة هو يكون بيحبها. كمان كان طالب الشمعة بتاعت عيد ميلاده 9 سنين، عقبال العمر كله يا حبيبي. بسكوت اللوتس، انا عايز بسكوت لوتس، هنحطه فين؟ تعالى نحطه في الجنب. وطحنت شوية من البسكوت اللوتس برضو ورشتهم له كده على وش التورتاية، وكتبت اسمه وزودنا مارشميلو وعملنا عيد الميلاد. واتبسط طبعا. الكيلو دقيق اللي انا كنت شارياه عملت منه الجاتو وعملت منه شوية، والباقي عملت له بيه ميني بيتزا والتورتايه والجاتو. ووصفه كمان كده بالبسكوت بتاع المدرسه ان شاء الله هنزلها لكم كمان قريب. وفرحت ابني وفرحنا كلنا بيه. ومعاه لفت 8 تورتايه بس من بره عملت بيها عيد الميلاد كله. اتمنى ان ما اكونش رغيت كتير في الفيديو وما كنتش طولت عليكم. ليكوا اي استفسارات او حاجه نسيت اوضحها في الفيديو يا ريت تكتبوا لي في التعليقات. واشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد. هنزل لكم فيديو الجناش، فيديو الكريمه، فيديو بسكوت المدارس، الحالة بتاع بسكوت المدارس. ان شاء الله انتظروني في الفيديوهات اللي